بمناسبة عيد الاستقلال نزلنا اليوم على الشارع الحمراء تنسأل الناس مجموعة أسئلة تنشاركهم هيدي الفرحة. مرحبا عمو. اهلا اهلا بالحلوين. تحب تشارك معنا بمسابقة؟ ليش لا، تكرم عيني. طيب عندك أحفاد؟ اكيد الحمد لله. نحن حنسألك سؤال لإلك، إذا جاوبت صح أحفادك رح يربحوا معنا هدية. إمتى لبنان أخذ استقلاله؟ 1943. صح. إجابة صحيحة. الله أكبر الله أكبر. ربح معنا عمو هدية كتير حلوة. رح يجوا أحفادك لعنا small but mighty قضوا نهار معنا ب activities كتير حلوة. Good. حبيت؟ Yes. Okay. هون معنا مشتركة جديدة حلوة أمورة، شو اسمك؟ إلينا. إلينا؟ إلينا حابة تاخدي هدية؟ Okay، نحن Small but Mighty بنعمل activities للأولاد، okay؟ حاسألك سؤال، نحن اليوم شو عنا اليوم مناسبة؟ عيد استقلال. صحيح، برافو، ربحتي معنا هدية. نحن هلا رح نحكي لماما عشان تستلمي هديتك، okay؟ حبيتي؟ ايه. Okay.